السلام عليكم. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. غادي نشارك معكم ان شاء الله العسل. عندي هنايا كيلو ديال السكر، يقدر ديروا سنيده، تقدروا ديروا القالب. انا درت هذا كيلو ديال اتاي. عندي الليمونه، عندي حامضه، عندي واحد الكميسه فيها معلقه ديال اتاي، وواحد 4 ديال القرنفلات، وشويه الزعتر باش ينسم لينا العسل. وعندنا واحد العود ديال القرفه، وعندنا نص لتر ديال الماء. انا كنعبر بهاد القرعه حيت فيها كتجيني نص لتر ديال الماء. هانتوما درتهم في كوكوت، جمعت فيها كاع المكونات. غادي نسد عليها ان شاء الله واحد ساعات المكانه، وغادي نحلوه وغادي تشوفوا النتيجه ان شاء الله. هانتوما بعد ما حليت على العسل كيبانوا لكم هاد الفقاعات، عرفوا بان العسل واجد. شفتوا؟ صافي غادي نطفي عليه. هو دابا غادي نصفيه، ولكن دابا ما غيبانش لكم بانه مزيان، زعما خاطر تيبرد عاد غيبان لكم. تيبرد وغادي نصوروا لكم ان شاء الله. ها هو من بعد تبرد. انا كنت صوبته من قبل، هذا اللي صوبت معاكم دابا. ها هو كيفاش غادي تيكون. ها هو كيجي خاطر، ها كيجي غزال ومنسم بداك الحامض وبداك الليمون. انا راه كنصاوبو ومنو نيت هو باش كندوزو الخبز، كيجي زوين. وكتصوبي الحاجه في دارك، ماشي بحال كتشري الحاجه في الزنقه. من غير هذاك اللي وريتكم ديال الخرب، عاوتاني هذاك راه العسل الحر. هذا مزيان للحلويات، مزيان للشباكيه. وهذا نيت قلت لك كنستعملوا الخبز وكنستعملوا لكل شيء. المهم هو اللي صوبت قبل، هو بحال صدق بحالو. هو غادي نستعملوه ان شاء الله للشباكيه. كنتمنى تعجبكم الوصفه، وخليتكم على خير. مع السلامه.